بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين قناة أمي، إن شاء الله كامل لاباس عليكم. اليوم راح نحضر معكم فطور سهل وخفيف ويوجد تمتم بطريقة ناجحة. راح نحضر معكم طريقة تليتلي، خرج معنا مزربع وخرج البنة ما شاء الله. نروح نحضروا كيكوط. بسم الله، نضع فيه الزيت وملعقة من المارغرين، نضعه فوق النار. نكون قطعنا 4 صدر من الدجاج مربعات صغيرة. نضع الدجاج كما راكم تشوفوا، ونضع عليه حبة بصل مسكرفشة، حبة كبيرة، والتوابل. التوابل اللي درناها هي الفلفل العكري، التوابل اللي هما الفلفل العكري، الكركم، راس الحانوت، توابل الدجاج والجزر. نكونوا سكرفجنا حبات جزر نضعهم، ونكونوا محمصين التليتلي. المقدار اللي قدرنا به التليتلي نقدروا به الماء. المقدار من التليتلي يقابلوا 2.5 من الماء، ونخلوهم على نار هادئة. واللي وصلت معنا لهذا المشهد نقولوا لها ما تنسيناش بالجام ولو بنقطة، ربي يحفظكم ان شاء الله. وشهية طيبة، ما تنسوش تحصنوا أنفسكم بلا إله إلا الله. وفي أمان الله، انتظرونا إن شاء الله في الفيديو القادم مع الجديد.